هل عمرك سألت نفسك ليه مفيش شخصين في العالم كله ليهم نفس البصمة؟ فالبصمات بتبدأ تتكون لما الإنسان يكون لسه جنين في بطن أمه من ما بين الأسبوع العاشر والأسبوع ال24 من الحمل، والجينات بتدي الشكل الأساسي لجلدك، لكن التفاصيل الدقيقة اللي بتخلي بصمتك مختلفة بتتحدد بعوامل عشوائية جدا، زي كمية السائل الأمينوسي حوالين إيدك والضغط اللي بتتعرض له صوابعك ووضعية الجنين وهو نايم، وحتى سرعة نمو الخلايا في جلدك، واللي بيخلي كل خط صغير وكل فراغ يتشكل بطريقة فريدة تماما، لدرجة ان حتى التوائم اللي بيبقوا زي بعض بالظبط اللي عندهم نفس الدي ان ايه ما عندهمش برضه نفس البصمة. وده معناه ان بصمتك بتعتبر بمثابة البطاقة الشخصية ليك، فمستحيل تتكرر عند اي شخص تاني عبر التاريخ كله، وعلشان كده بتعتبر من اقوى الوسائل اللي بيعتمد عليها الطب الشرعي والشرطة في كشف الجرائم وتحديد هوية الاشخاص. لكن السؤال التاني المهم، هل البصمة فعلا ممكن تتغير بمرور الزمن؟ الحقيقة ان البصمة بتفضل ثابتة طول العمر حتى مع النمو من الطفولة للشيخوخة، لكن ممكن تتأثر بس في حال الإصابات العميقة أو الحروق اللي ممكن تدمر طبقات الجلد المسؤولة عنها، وساعتها الجلد ممكن يلتئم بشكل مشوه يخلي البصمة تتغير جزئيا. وده طبعا السبب اللي مخلي البصمة وسيلة شبه مضمونة لتحديد الهوية، ومش بس أداة علمية، لكنها توقيع شخصي ربنا حطه لكل إنسان ومفيش نسخة تانية منه في العالم كله.